ممكن يسبب لك مشاكل صحية، نفسية، والأهم مشاكل زوجية. الشخير أثناء النوم بيشخر. نعم بيشخر. حضرتك عايزة تخلعي جوزك عشان بيشخر؟ قال بيشخر ايه؟ ما كل الناس بتشخر، ده مش بعيد القاضي اللي هينظر القضية يكون بيشخر. هي طبعا مش هتوصل للخلع لا قدر الله، لكن اكيد الشخير مشكلة مزعجة. الانسان ما بيحسش وهو نايم، دايما اللي جنبه هو اللي بيحس فبيصحيه. ناس بعيدة كده ان شاء الله الحمد لله. عند اخويا عشان هو مبيبقاش بيشتغل كتير وكده فبيبقى تعبان شويه. في حد من عيلتي اكيد طبعا. لا عندي ابني. ده انا بفضح الدنيا، انا اول واحد بفضح الدنيا وانا نايم. بس كان بتشكي منه وانا نايم. لا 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 لا. طب انت تعرف ايه هي اسباب الشخير اصلا؟ احتمال المخده تكون عاليه او حاجه زي كده، بس ما اعرفش هي حاجه اسباب ايه. تعب وارهاق، بيبقى شغال كتير وكده فبيرجع بيبقى همدان. نوم غلط على المخده، وفي بتبقى ناس عندها لحميه. بالنسبه للجماعه اللي هم عاده بيبقوا تخان، بيبقى فيه نسبه دهون على فوق، يعني تخين شويه، بيبقى نايم على ظهره فبيدي في صعوبه في التقاط النفس. ان احنا بننام على مخدات واطيه او مثلا يكون في مشكله في اللحميه فنروح للدكتور. ارهاق، تعب، مشاكل في البيت. حاجه في اللحميه، ممكن نومه غلط. كتر التعب والشغل بس هو ده اللي بيخلي الواحد يشخر. تبقى حساسيه الشغل. اقول للمدام ما تضايقنيش عشان ما اشخرش انا ونايم.